Bonjour, اليوم باش نخدمو dissertation. Alors, on commence. En prenant appui sur vos connaissances, montrez que la croissance économique engendre la hausse de la consommation des ménages et que cette dernière menace l'environnement naturel. Alors, كما تشوفوا في première partie باش نحكيو على la croissance économique كيفاش يطلع في الكونسوماسيون. Montrer que la croissance économique engendre la hausse de la consommation. واضح؟ Première partie ظاهرة باش نحكيو على la croissance économique كيفاش يطلع في الكونسوماسيون des ménages. Et donc هذه deuxième partie. Cette dernière كنقولوا cette dernière ترجع لآخر كلمة موجودة اللي هي la hausse de la consommation des ménages. La hausse de la consommation. Donc باش ما نعاودش كلمة la hausse de cette consommation ولا la hausse de la consommation باش نحذفوا التكرار أكا نقولوا cette dernière اللي نحنا نقصدوا بها la hausse de la consommation. يعني في deuxième partie باش نبين اللي la hausse de la consommation menace l'environnement naturel. يعني اللي الكونسوماسيون هذه كي تطلع تهدد البيئة. واضح؟ دونك première partie باش نحكيو كيفاش الكرواسونس ايكونوميك يطلع في الكونسوماسيون، وفي الدوزيام بارتي باش نحكيو كيفاش الكونسوماسيون هذه لو فيت طلعت هذايا باش يشكل تهديد على البيئة. الوغ اون كومونس. بالطبيعة كيما تعرف أول حاجة نبداو بها بوتيت اكروش. لاكروش هذايا يلزم ديما نتناولو فيها التيرم اللي هو اللي بيه الفايده، اللي هو شنو هو التيرم اللي بيه الفايده اللي ديما بريسك من اول عام تقراو عليه اللي هو الكرواسونس ايكونوميك. دونك اكيد ما تنجموش تفوتوا الكرواسونس ايكونوميك الا ما تعملوا عليه بوتيت ديفينيسيون. شنو هي الديفينيسيون؟ بالطبيعه كيما تعرفوها ديفينيسيون اللي قريتوها تعرفوا مليح الكرواسونس ايكونوميك هو اوبجيكتيف برينسيبال poursuivi par tous les pays, presque tous les nations, تلوج كونها باش تعمل croissance économique. Tous les pays aspirent à une croissance économique, c'est-à-dire هو objectif تلوج عليه البلدان الكل، أي بلاد تحب تعمل نمو اقتصادي. Ils cherchent en effet à augmenter durablement leur performance économique. بالطبيعة الكرواسونس économique هو شنو هو augmentation de tous les performances économiques, c'est-à-dire tous les agrégats économiques. كيفاش l'augmentation؟ بالطبيعة l'augmentation مش باش تكون كيف نحنا نقولوا provisoirement ولا à court terme. يلزم l'augmentation de tous les performances économiques ou les agrégats économiques تكون durablement يعني à long terme. شكون هما les performances économiques؟ بالطبيعة نحنا نعرفوا المصادر الاقتصاد اللي هما شنو اللي هما PIB الناتج الداخلي الخام، les investissements، البرودكسيون بالطبيعة، l'épargne etc. هذوما أهم les performances économiques. أي بلاد تحب تحقق نمو اقتصادي، والنمو الاقتصادي ما يتحقق الا ما تو لي بيرفورمانس ايكونوميك كيما قلت لكم اللي هما لي زاغريغا ايكونوميك اللي عطيتكم لي زيكزامبل كيما البي بي كيما لي انفستيسمون كيما البرودكسيون كيما ليبارني يلزم يزيدوا دورابلومون سيتادير ا لون تيرم. سينو هذيك اذا باش يزيدوا ا كور تيرم في الحاله هذيك ما نجموش نقولوا هذيك الكرواسونس ايكونوميك، نجموا نقولوا بيريود اكسبانسيون يعني بيريود ازدهار وكهو. لكن النمو الاقتصادي معروف اللي تو لي زاغريغا ايكونوميك يلزم يزيدوا دورابلومون ستادير ا لون تيرم على فتره طويله على المدى البعيد. ب كما تعرفوا بيرفورمانس ايكونوميك وانا نقولوا اللي هما لي زاغريغا ايكونوميك سيتادير اوترومون دي لي ريشيس كريي والا لو برودكسيون. ب يعني كل واحد يحط الديفينيسيون تاع الكرواسونس ايكونوميك اللي قراها بالطبيعه واللي هو معروفه. الديفينيسيون تاع الكرواسونس ايكونوميك شنو هو كرواسونس ايكونوميك؟ هو augmentation durable de richesse accompagnée des modifications des structures économiques اللي هما production et consommation. مثلا هذه ديفينيسيون. ب الوغ تعرفوا مليح اللي كيما قلت لكم لا كرواسمون تاع البرودكسيون والا تحقيق الكرواسونس ايكونوميك باش يمس هياكل الاقتصاديه زوز واللي هما معروفين الانتاج والاستهلاك. يعني اذا تحقق الكرواسونس ايكونوميك دونك اكيد فما دي موديفيكاسيون دي ستركتور ايكونوميك باش تصير اللي هما بالطبيعه لي ستركتور ايكونوميك الانتاج والاستهلاك. طريقه الانتاج باش تتبدل وكيف كيف طريقه الاستهلاك باش تتبدل. باهي كيفاش هذا؟ بالطبيعه نحنا في الديسيرتاسيون تاعنا ما حكيناش على الانتاج، ما ركزناش على الانتاج، نحنا جوست قلنا مونطري كو لا كرواسونس ايكونوميك انجوندر لا اوس دو لا كونسوماسيون. يعني كيفاش كرواسونس ايكونوميك باش يطلع في الكونسوماسيون، يعني الانتاج مش بدناهوش جمله، جوست نحنا اوكا جبدناه على اساس كونه نحنا نعرفوا لي كرواسونس ايكونوميك اذا تحقق دونك راهو
النمو الاقتصادي هذا باش يمس الانتاج وباش يمس الاستهلاك، يعني حاجه معروفه. لكن من بعديك باش نحكيو كان على الاستهلاك. يعني هوني عباره كان باش ندخلوا توا في مقدمه خاصه. Mais l'accroissement de la consommation n'est pas sain, du fait qu'il engendre des coûts environnementaux. نحن نعرفوا الكرواسونس ايكونوميك باش يتسبب في تغييرات في الهيكل الاقتصاديه بما فيهم الانتاج والاستهلاك. توا ركزوا على الاستهلاك. الاستهلاك باش يزيد، الاستهلاك هذا بطبيعته غير كيف نحن نقولوا صعود، لكن غير صحي، غير عقلاني. يعني نحن نعرفوا مليح اللي نحن قاعدين توا نعانيو من بليزيور كو انفيرونمونتو. شنو السبب؟ على خاطر الكرواسونس ايكونوميك اللي صار ماهوش سانيساج، سيتادير ماهوش عقلاني. يعني كيف نحن نقولوا فما كرواسونس ايكونوميك ونعرفوا اللي هو هدف، معناها كيف نحن نقولوا تحب البلدان الكل توصل لهم. فماش بلاد ما تحبش تعمل نمو اقتصادي، لكن النمو الاقتصادي هذايا ما يصير الا بعد ما تصير برشا كيف نحن نقولوا في جرته تكاليف، والتكاليف هذه كلها باش تهدد البيئه. لكن نحن مش باش نحكيو على الكرواسونس ايكونوميك اللي هو يهدد البيئه، لا، نحن نحكيو على كيفاش كي كرواسونس ايكونوميك يطلع الاستهلاك. الاستهلاك هو اللي يهدد البيئه. واضح؟ يعني خاطر انت في الديسيرتاسيون ما قالكش كيفاش الكرواسونس ايكونوميك مناس لونفيرونمون، لا، قالك سيت ديغنيغ على شكون ترجع؟ على الكونسوماسيون. كيفاش الاس نتاع الكونسوماسيون مناس لونفيرونمون، كيفاش الكونسوماسيون كي تطلع هذا يهدد البيئه. على خاطر هذيك حاجه اخرى، كان يقول لك كيفاش الكرواسونس ايكونوميك يهدد البيئه تولي حكايه اخرى، تولي وقتها تحكي على الكونسوماسيون اللي هو يهدد البيئه كي تطلع، خاطر هو الكرواسونس ايكونوميك يصير كرواسونس ايكونوميك من ناحيه الانتاج باش يطلع ومن ناحيه الاستهلاك باش يطلع. يعني من ناحيه باش تحكي الانتاج كي باش يطلع كيفاش هذا باش يهدد البيئه، ومن ناحيه الاستهلاك كي باش يطلع كيفاش هذا زاد يهدد البيئه. نورمالمون هذا كي يقول لك الكرواسونس ايكونوميك كيفاش يهدد البيئه، لكن هو ما قالش كرواسونس ايكونوميك، هو قال كيفاش الاستهلاك يطلع هذا ينجم يهدد البيئه. يعني جوست باش تحكي له في البروميير بارتي هاو الكرواسونس ايكونوميك كيفاش يطلع في الاستهلاك، وفي الدوزيام بارتي هاو الاستهلاك هذا اذا طلع شوف كيفاش باش نجر عنه مشاكل بيئيه. واضح؟ باهي. سيت كرواسمون يعني الصعود نتاع نتاع الكونسوماسيون بالطبيعه ني با سا، ماهوش عقلاني دو في اللي هو باش نجر عنه مشاكل بيئيه. الوغ توا باش نعملو بروبليماتيك. كومون لا كرواسونس ايكونوميك جينير-t-elle لا hausse de la consommation؟ كيفاش الكرواسونس ايكونوميك باش يطلع في الكونسوماسيون؟ يكومون celle-ci يعني لا كونسوماسيون. وكيفاش الكونسوماسيون هذيا جينير دي زيفي بيرفير باش تسبب في تاثيرات سلبيه كي مناس لونفيرونمون ناتوريل اللي هي تهدد البيئه. Alors, plan. Il s'agit de montrer dans une première partie que la croissance économique augmente la consommation des ménages. Donc, في première partie باش نحكيو على الكونسوماسيون كيفاش على الكرواسونس ايكونوميك كيفاش يطلع في الكونسوماسيون، وفي السكوند بارتي باش نحكيو كيفاش هالكونسوماسيون هذيا اذا زادت دونك هذيا باش يهدد البيئه. Alors on commence. Première partie. كيما قلت لكم première partie باش نحكيو على الكرواسونس ايكونوميك كيفاش باش يطلع في الكونسوماسيون. D'une part, la croissance économique par la création d'emplois génère la distribution de nouveaux revenus et accroît par conséquent le pouvoir d'achat des travailleurs, ce qui contribue à accroître la consommation. نعرفوا مليح اللي إذا فما croissance économique دونك راهو باش يصير خلق مواطن شغل، وخلق مواطن شغل هذايا من شأنه باش يخلي مداخيل جديدة تدخل. المداخيل هذايا باش تحسن في القدرة الشرائية تاع الخدامة، وهذا من شأنه باش يزيد في الاستهلاك، خاطر انت ما تنجم تستهلك الا ما تكون عندك قدرة شرائية باش تنجم تطلب وتشري. وبالطبيعة باش تكون عندك قدرة شرائية يلزم يكون عندك ريفوني، وبالطبيعة باش يكون عندك ريفوني يلزم يكون عندك موطن شغل، وبالطبيعة باش يكون عندك موطن شغل يلزم يكون فما نمو اقتصادي. دونك اذا نرجعوا نعاودوا الحكاية، النمو الاقتصادي يخلق موطن شغل، مواطن الشغل تخلق مداخيل جديدة، والمداخيل هذه تحسن في القدرة الشرائية نتاع الخدامة واللي هي من شأنها باش تزيد في الاستهلاك. D'autre part, من ناحية أخرى, le revenu supplémentaire provenant des gains de productivité profitant aux travailleurs sous forme de hausse de salaire contribue à augmenter leur consommation. نعرفوا مليح زاد اللي au cours de la croissance économique
البرودكتيفيتي مش كان البرودكسيون بركه باش يزيد، مي حتى البرودكتيفيتي باش تزيد. لو فيت زادت البرودكتيفيتي دونك فما ريفوني سوبليمونتير، فما مكاسب اضافيه. بالطبيعه المكاسب الاضافيه هذيا ريزولتون من لوغمونطاسيون تاع البرودكتيفيتي، يعني كي تزيد الانتاجيه زادت، يعني الانتاج باش يزيد، والانتاج اذا زاد فما ارباح اضافيه، والارباح الاضافيه هذيا باش تنفع الخدامه. كيفاش؟ في شكل زياده في الشهري، يعني كل ما تزيد الانتاجيه يزيد الانتاج، وزيادة الانتاج باش يزيد في ارباح لونتربريز، واذا زادت ارباح لونتربريز بالطبيعه الشهري نتاع الخدامه باش تزيد، واذا زادت شهريه الخدام بالطبيعه قدرته الشرائيه تتحسن، وبالتالي الاستهلاك باش يطلع. باهي. Ce revenu supplémentaire contribue aussi à la hausse des recettes de l'État, ce qui permet de distribuer de revenus sociaux et que seront utilisés pour le financement des investissements d'infrastructures de base et accroître les possibilités de consommation de certains services. بالطبيعة زاد نعرفوا مليح les revenus supplémentaires هذوما résultant des gains de productivité مش باش يساهموا بركة في زيادة الشهرية الخدامة، لكن زاد الغوسيت فيسكال نتاع لونتربريز باش نتاع ليتا باش تزيد، يعني الدولة باش تاخذ أكثر دي زامبو وقت البروفي نتاع لونتربريز يزيد. لي زامبو هذوما باش يمكنوا ليتا كونها توزع أكثر مداخيل اجتماعية. تعرفوهم المداخيل الاجتماعية كيما منح التقاعد، لي بونسيون دو روتريت، لي بونسيون شوماج، منح البطالة، كيما زاد كيف لي زالوكاسيون فاميليال، المنح العائلية. دونك بلوس دو ريفوني ترانسفير، بلوس دو ريفوني سوسيو. بالطبيعة الريفوني سوسيو كي باش تطلع زاد القدرة الشرائية نتاع الناس هذوما اللي هما باش ياخذوا لي ريفوني سوسيو زاد هما تتحسن، والاستهلاك من ناحية أخرى يتحسن. واكيد زاده المداخيل الجبائيه نتاع الدوله كي باش تزيد لي روسيت فيسكال، لي زانفستيسمون دون لافراستركتور دو باز زاده باش يطلعوا، يعني باش تولي الدوله تبني اكثر مؤسسات كيما المدارس، مستشفيات، المستوصفات، كياسات اكسترا، يعني لافراستركتور دو باز، البنيه التحتيه ولا البنيه الاساسيه، لي زانفستيسمون تاعها باش يزيدوا اكثر، وهذايا باش يخلي بالطبيعه اكثر بوسيبيليتي امكانيه كونه باش نستهلكوا اكثر سيرفيس. خاطر نحنا نعرفوا مليح اللي كيف احنا نقولوا كل ما باش نبنيو مدرسه كل ما السيرفيس نتاع لونسينيمون طلب عليه باش يزيد، كل ما باش نبنيو مستشفى كل ما طلب على السيرفيس نتاع السونتي باش يزيد، كل ما باش نبنيو كياس جديد ولا اوتوروت جديد ولا باش نعملوا نقل جديد كل ما السيرفيس نتاع الترونسبور طلب عليه باش يزيد، c'est-à-dire الكونسوماسيون اوتوماتيكمون باش تطلع. دونك حكينا توا من هوني في البروميير بارتي كيفاش الكروسانس ايكونوميك ينجم يطلع في الكونسوماسيون. توا باش نحكيو في الدوزيام بارتي كيفاش اذا الكونسوماسيون هذيا لو فيت طلعت هذايا ينجم يهدد البيئه. Alors, في الدوزيام بارتي l'accroissement de la consommation des ménages provoque la multiplication des déchets domestiques. تبيع نعرفوا مليح اللي انت كي باش تستهلك الديشي معناها دوميستيك، سيتادير الفضلات المنزليه باش تزيد، يعني نستهلكوا اكثر. شنو يعني باش نستهلكوا اكثر كيف احنا نقولوا برودوي اليمونتير مثلا. دونك لي ديشي ولي برودوي اليمونتير بالطبيعه هذا باش يزيد في الديشي الفضلات المنزليه، الديشي دوميستيك. يبوس لي زونتربريز ا برودوير دافونتاج، وبالطبيعه كل ما الاستهلاك يزيد باش يدفع الشركات كونها لازمها تنتج اكثر. الوغ بولوي لونفيرونمون، والشركات معروفه باش تنتج اكثر، الوغ هذايا باش يساهم اكثر في تلويث البيئه اترافير لو ريجي دي ديشي اندستريال، على خاطر حتى لي زونتربريز زاد عندها فضلات صناعيه. واضح؟ الفضلات الصناعيه هذايا بالطبيعه باش تصب في البحورات، يا باش تصب في التربه. واضح؟ يا اما زاد ديشي دوميستيك، زاد كيما قلت لكم معروف الديشي دوميستيك اللي هو سامحوني الديشي اندستريال اللي هو كيما احنا نقولوا عنده تاثيرات سلبيه على التربه كي يمشي يصب في التربه، وعنده زاد تاثيرات سلبيه حتى كي يمشي يصب في البحر عنده تاثيرات سلبيه، واللي هي باش تسبب في البوليسيون، في التلوث دو لونفيرونمون البيئه. كيف معروفه معناها لي زونتربريز كونها كي باش تصنع اكثر هذا باش يتسبب في ليميسيون دي غاز توكسيك qui est source de réchauffement de la planète. معناها نحن بالطبيعه نحن قلنا نعاودوا اذا الكونسوماسيون زادت راهم لي زونتربريز يلزم يصنعوا اكثر، وكي باش يصنعوا اكثر هذا باش يتسبب في ديشي اندستريال، في كيف نحن نقولوا فضلات صناعيه، ومش فضلات صناعيه بركه لكن زاد ليميسيون دي غاز توكسيك، يعني انبعاث غازات سامه واللي هي مصدر اساسي في الاحتباس الحراري réchauffement de la planète. ب
Kif, l'utilisation massive par les ménages de ressources naturelles non renouvelables existant en quantité limitée, telles que les métaux et les surexploitations par les ménages de bois, des terres cultivables, de l'eau, des espèces végétales, de même par cet accroissement de consommation. بالطبيعة الاستهلاك باش يزيد، هو معروف الاستهلاك بانواعه، كيف نحن نقولوا مش كان باش تستهلك ماكله كهرباء، لكن زاد باش تستهلك دي ريسورس ناتوريل نون رينوفلابل، يعني باش تستهلك موارد طبيعيه غير متجدده موجوده في كميات محدوده هي بطبيعتها في البيئه، والاستهلاك باش يكثر عليها، دونك هذا باش يهدد النفاذيه نتاعها. كيما المعادن باش يكثر استهلاك على المعادن، زاد كيف باش يكثر استهلاك على اللوح، بالطبيعه باش تكثر عمليه تقطيع الاشجار، على خاطر الطلب على اللوح باش يزيد، خاطر زاد الاستهلاك باش يزيد، الاستهلاك باش يزيد مش كان كما قلنا ماكله فقط، راهو استهلاك بصفه عامه، معادن، ماكله، لوح، اراضي فلاحيه، ماء، دي سبيس فيجيتال، معناها فما زاد كيف باش يكثر الاستهلاك على الاصناف النباتيه، زاد كيف دي سبيس انيمال اكسترا، يعني الاستهلاك باش يمس كل شيء. Les ménages exercent une pression sur les entreprises qui doivent produire plus, par conséquent utiliser d'une manière intensive les ressources naturelles renouvelables et non renouvelables, ce qui provoque leur épuisement. كما قلنا الميناج بطبيعة باش يستهلك أكثر، دونك هذايا باش يخلي لي زونتربريز باش يصير عليها ضغط كبير باش يخليها تصنع أكثر، وطبيعة حتى الشركات كي باش تصنع يلزمها تستعمل بطريقة كيف نحن نقولوا انتنسيف، ستادير بطريقة كبيرة ياسر، بكثافة كبيرة ياسر الموارد الطبيعية، الطاقات اللي تكون متجددة زادة والغير متجددة. واضح باش تصنع بالطبيعة يلزمنا ماتيغ بروميير، واللي ماتيغ بروميير المصدر نتاعها باش ناخذوه من لي ريسورس ناتوريل، وهذا بالطبيعة باش يؤدي للإبويزمون تاع لي ريسورس ناتوريل، ستادير النفاذية نتاعها. الوغ توا باش نقولوا كونكليزيون. في الكونكليزيون شنو باش نقولوا؟ الكونكليزيون باش نقولوا الكرواسونس ايكونوميك augmente le niveau de consommation des ménages، الكرواسونس ايكونوميك يزيد في مستوى الاستهلاك، toutefois إلا أنه l'accroissement هذا constitue un danger pour l'environnement naturel، يشكل خطر كبير على البيئة. Quelles sont les mesures qu'il faut prendre pour réaliser la croissance économique en respectant l'environnement؟ نجمو نعملو question d'ouverture، سؤال فتح آفاق، باش نقولوا شنو الإجراءات اللي نجمو ناخذوهم باش نحققوا كرواسونس ايكونوميك، نمو اقتصادي، وزادة في نفس الوقت نحترموا البيئة، يعني من غير ما نضروا بالبيئة. الوغ هذا اليوم شنو حبيت نوصل لكم، ان شاء الله تكون وصلت لكم ديسيرتاسيون فهمتوها، وان شاء الله نتقابلوا في فيديوهات جدد. ميرسي.